السلام عليكم. إن في قصص الأنبياء والمرسلين تذكرة للمؤمنين وموعظة للعصاة وللكافرين، حيث تمتلئ بالمعجزات والآيات التي بعثها الله سبحانه وتعالى للناس لكي يؤمنوا به ويتركوا الكفر وعبادة الأصنام. ومن أبرز القصص القرآنية هي قصة انشقاق البحر، عندما أنقذ النبي موسى عليه السلام بنو إسرائيل من فرعون وجنوده. قام مجموعة من العلماء بعمل محاكاة متضمنة تحاليل سجلات أثرية وقياسات الأقمار الصناعية وخرائط تسمح للباحثين بتقدير تدفق المياه وعمق البحر الأحمر الذي انشق إلى نصفين لينجي بني إسرائيل. كان كل هذا لإثبات حقيقة القصة التي ذكرت في كتاب الله في سورة يونس الآية رقم 90، وفي قوله تعالى: وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. فقد لحق فرعون وجنوده بموسى وبني إسرائيل، فلما رأى بنو إسرائيل قوم فرعون خلفهم خافوا خوفا شديدا وألقوا على موسى اللوم، وأوحى الله إلى موسى أن يضرب البحر بعصاه، فلما ضربه انشق طريقا يابسا في وسط البحر. مر موسى وبنو إسرائيل من الطريق حتى وصلوا للشاطئ الآخر، ثم لحقهم فرعون وجنوده وبينما هم يجرون خلفهم انطبقت عليهم المياه فأغرقتهم. وقال فرعون وهو ينازع الموت قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. ولكن هيهات، فقد فات الأوان وغرق فرعون وجنوده. ومن الناحية العلمية قال علماء أمريكان أن ريحا قوية من الشرق تهب ليلا، وهي التي يمكن قد تكون دفعة المياه إلى الخلف بالشكل الموصوف في العهود القديمة وكذلك القرآن. وقد تم إجراء عملية محاكاة بالكمبيوتر لدراسة تأثير الرياح على المياه، وتظهر أن الرياح يمكن أن تدفع المياه إلى الوراء عند نقطة يمكن فيها لنهر أن يتقوص ليندمج مع بحيرة ساحلية ضخمة. ونرى هذا قد حدث في أماكن كثيرة في يومنا هذا. هذه الظاهرة التي تحدث سنويا في كوريا، حيث ينشق البحر وتظهر فيه اليابسة بصورة واضحة ولمسافة تقدر ب 42 كيلومترا. وكذلك سميت هذه الظاهرة في كثير من المواقع والبحوث معجزة النبي موسى في كوريا. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة.